السلام عليكم. من نديرو ال rodage، من تكملوا جماعة ال rodage، il faut bien vérifier la superficie هذه تاع ال siège، لازم تكون gris. صاي خوتي، لازم تكون gris. Il faut bien nettoyer avec l'essence. صح، العفسة اللي حكيت لكم عليها autant que لازم الريح باش تنقي كاع هذيك الرملة اللي حكيت بها، اللي روديت بها. انا روديت بهذه، رودينا بهذه، راكم تشوفوا. هاي la superficie لازم تقعد gris، la superficie لازم تقعد gris. مي تشوفها gris كاع عرف بلي ال rodage est fini. صافي مين رودينا بهذا la pâte، هذا la pâte قادر نقول لك بلي رملة ولا اخر. Il faut bien nettoyer, il faut bien nettoyer de l'intérieur et à l'extérieur بالريح. علاش تنقي؟ parce que قادر ال soupape ما تتبلعلكش، قادر ال soupape ما تتبلعلكش. علاش؟ à cause تاع هذيك الرملة ولا هذيك la pâte à roder اللي درناها، اللي رودينا بها، تبلع لك هنا ما بين ال siège وال soupape. Alors توقع لك un difficile démarrage في ال début تاع l'auto. C'est pour ça نبغوا نقو غاية الغاية. شوف، نقي وقول ما نقيتش، نقي وقول ما نقيتش، نقو غاية الغاية. les trous هنا لازم ما تبقاش grain، ما تبقاش هكا باش بيتبلاصي le premier coup تنوض l'auto باذن الله.